اسكندريه يا جماعه، اللي عايز يجي اسكندريه اهوت. شايفين البركه عامله ازاي. سموحه، في منطقه سموحه غرقانه ما شاء الله، يعني عربيات بصوا غرقانه بتخش. ده غرق. ايه رايكم؟ تمام كده. بركه اهي. يلا بينا مستكس. هو دخل الجو بصراحه برضه، هو معدوش جنان يعني. شوف النهارده ده تخش يمين. يا اخي اخي ابوده اعمل اي حنكين. صح البتاع ده انت معاك فول؟ تعدين 30 هو كده؟ يا عم بتعمل ايه يا يوسف؟ مش وقت الزور يا يوسف. او بئر اه والله بني ادمين وصراصير. تعال معانا صراصير.